ها الو. الاعلانات العراقية، اعلاناتنا ليس لها مثيل، ونبديها مع الاسطورة اعلان اينشتاين. طلعتوا اينشتاين عالم كيمياء، هو عالم فيزياء، مشيناها لكم. طلعتوا اينشتاين يدخن قلواز، هم مشيناها لكم. حبل الجهاز من جيبه يخابر الحجي، هم مشيناها لكم. زين هنا ليش اينشتاين؟ يعني معقولة الحجية ضربته double رماش؟ ليش؟ طلعين اينشتاين وسخ وسنونه معشبه، والله لو بعد عايش ويدري بيكم هيك مسوين بي، الا يحط الاربع ابحاث علمية بدل ما يخترع هاي الشنة سائل منوي، يخترع له معجون اسنان طبي سنونه. جيهان. كل تمن جيهان ينوكل ينوكل. تمن ينوكل؟ انا ما كنت ادري ينوكل، انا عبالي كانوا يحطونه تحاميل قطرات عبال التمن، طلع ينوكل. اعلانات الشاي، اي اي اعلان يصور بمستشفى المخابيل، يعني استكانات لا بيها شاي ولا بيها شكر وعالم تخوط قل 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 قل، وكأن القواري فارغة والاستكانات فارغة. اي انا اشوفهن فارغة، املوهن شاي، اي املوهن شاي. شاي جيهان هو الشاي اللي يجمعنا كلنا سوية حوالين بعض ويرسم البسمة على شفافنا. شلون يرسم البسمة على شفافنا؟ ادري هو كان استاذ دعدوش. بعيدا عن البداية الكرنجية اللي بدا بيها الاعلان، انه طارت ريحة التمن واشتمتها العائلة والتموا على الغداء، بس بالحقيقة الام بحوح صوتها وتصيح على العائلة واحد واحد، ولك تعال اتغدى، وهذاك النايم وهذاك اللي يكنك وهذا الملتهي وهذاك يلعب بخشمه. تدرون هذا احسن اعلان سووه؟ الشباب كلها ظلوا يترحمون لابو الكاميرا وال zoom اللي سواه، ما حد له علاقة بالتمن ولا بجمعة العائلة ولا بريحة التمن اصلا. حتى انا شفت واحد من الشباب خذ التلفون وطب للحمام وخذ وياه صابونه، احتمال تو متغدي، احتمال يريد يغسل ايديه من التمن، بعد ما تعرف انت. وبنهاية الفيديو احب اقول لك يلا امشي.